الخيل حيوان عزيز النفس، حيث أن اسمه مشتق في الأصل من كلمة خيلة، وتعني في اللغة الاعتزاز بالنفس، وبأنها تختال في مشيتها، وفي لفارسه فلا يتركه ولا يخذله، ذكي جدا ويستطيع التعبير عن مشاعره، يموت إذا قطع ذيله، ويهيج ويغضب إذا حاولت كسر كبرياءه أو إذلاله. تنتمي جميع الخيول إلى فصيلة الثدييات من ذوات الحوافر، ويسمى الخيل أيضا باسم الجواد الذي يقصد به الشجاعة والكرم. أما كلمة حصان فمشتقة من حصن، وسمي بهذا الاسم لأنه المكان الذي يلجأ له الفارس أثناء معركته مع الأعداء، فهو وفي لفارسه صبور على المشقات ووقع ضربات السيوف واشتداد المعارك، فلا يخذل صاحبه. كما أن الخيل تسمى بأجنحة الفارس، وكانت تقاس الانتصارات في المعارك قديما بمدى نوعية الخيول وأصالتها، وهنا بالذات يأتي تفوق الحصان العربي عن سائر الفصائل الأخرى. أما عن قوله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. صدق الله العظيم. وكالعادة يا سادة، الصلاة على النبي سر السعادة. اكتب صلاتك عليه في تعليق تؤجر أنت ومن قرأها. ولنبدأ. شهوات جمع شهوة، وهي ما تدعو النفس إليه، وقد جمع سبحانه في هذه الآية معظم وسائل النعيم الآيلة بالمرء إلى الانهماك والانسياق مع دواعي النفوس الجموعة، وقد زينت للناس واستهوتهم بالتعاجيب والمفاتن. يخبر تعالى أنه زين للناس حب الشهوات الدنيوية، وخص هذه الأمور المذكورة بما فيها من الدواعي المثيرات، فتعلقت بها نفوسهم ومالت إليها قلوبهم، وانقسموا بحسب الواقع إلى قسمين: قسم جعلوها هي المقصود، فصارت أفكارهم وخواطرهم وأعمالهم الظاهرة والباطنة لها، فشغلتهم عما خلقوا لأجله. أما القسم الثاني فقد عرفوا المقصود منها، وأن الله جعلها ابتلاء وامتحانا لعباده، ليعلم من يقدم طاعته ومرضاته على لذاته وشهواته، فجعلوها وسيلة وطريقا لهم يتزودون منها لآخرتهم. أما عن علاقة الآية باليهود فقال بعض أهل التفسير: إنما أراد الله بذلك توبيخ اليهود الذين آثروا الدنيا وحب الرياسة فيها على اتباع النبي محمد صلى الله عليه وسلم بعد علمهم بصدقه. أما كلمة مسومة فتعني الخيل الراعية الحسان، وأن تسويمها هو حسنها. وفقا للباحثين فقد سارت الأحصنة على الأرض لأول مرة منذ 50 مليون سنة، ويعد الحصان العربي هو السلالة الأفضل بين جميع السلالات الأخرى، ويعود سبب ذلك إلى تفوقه على غيره من حيث السرعة والخفة والوفاء الشديد لصاحبه، وأيضا يمتلك القدرة على تحمل العديد من الصعاب، كما أن له قفصا صدريا قويا وواسعا يفوق الخيول الأخرى، إلى جانب قدرته على قطع مسافة تصل إلى 160 كيلومتر دون توقف لأخذ الراحة. بالمقابل لا تستطيع الخيول الأخرى الوصول إلى تلك المسافة. إليكم المعلومة الأكثر غرابة: تمتلك الخيول العربية 5 فقرات قطنية، بينما يوجد 6 فقرات قطنية لدى الخيول غير العربية. كما تمتلك الخيول العربية 17 زوجا من الضلوع، بينما تمتلك الخيول الأخرى 18 زوجا من الضلوع. وتتميز الخيول العربية عن غيرها بحجم صغير نسبيا، ورأس صغير مقعر، وعيون كبيرة داكنة، وفتحات أنف واسعتين، والظهر القصير والشعر الناعم، بالإضافة إلى الميزة الأقوى وهي أن الخيول العربية تمتلك ذيلا مرتفعا للأعلى، وتتميز أيضا بإنعكاس السلوك العربي على سلوكها، فلا تقبل الظلم وتحقد وتثأر ولا تنسى من يؤذيها، كما أنها تتصف بالعزة والكبرياء. ويعد اللون الرمادي من أكثرها انتشارا. هل هناك صفات أخرى تعرفها عن الخيل العربي؟ اكتبها في تعليق كي نستفيد جميعا. تحتوي لحوم الأحصنة على كمية وفيرة من البروتين، إلى جانب أنه غني بالطاقة بصورة أكبر من لحوم الأغنام والأبقار، مما جعله من أفضل الأطباق المعروفة في دول أوروبا وآسيا الوسطى، كما أنه معروف جدا في المطبخ الفرنسي. في الحقيقة لو كنت أنا أمتلك حصانا لم أكن لآكل صديقي الوفي ورفيق الدرب، بل إن بعض الأشخاص الذين يمتلكون الخيول يعتبر حصانه واحدا من أبنائه فلا يفرط فيه. البعض منكم قد يتساءل: وهل يجوز أكل لحم الخيل؟ حسنا، سأخبركم. في الإسلام أكل لحم الخيل مباح، هذا الذي عليه جمهور أهل العلم، والرسول صلى الله عليه وسلم أذن في لحوم الخيل. وروت أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما أنهم نحروا فرسا على عهد النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة وأكلوها. ويوجد اعتقاد بأن الخيل يمكنها سماع ورؤية الجن والملائكة،
فهي تمتلك حاسة سمع قوية تتفوق بها على الكثير من الحيوانات الأخرى. والخيول لا تستطيع التنفس عن طريق الفم، كما أنها لا تستطيع التقيؤ مطلقا، حيث أن عملية التقيؤ تعتمد على وجود عضو في المخ، إلا أن الحصان لا يمتلك ذلك العضو، مما يجعله لا يستطيع التقيؤ. وإذا حدث ذلك الأمر فيكون بسبب حدوث تمزق دموي في الأحشاء الداخلية للحصان، مما قد يسبب الوفاة. ويشاع أن الخيول تمتلك 5 قلوب، وبأنها إضافة إلى القلب الرئيسي لديها 4 قلوب في قوائمها، وهذه في الحقيقة معلومة خاطئة، فالحصان لا يمتلك إلا قلبا واحدا بحسب الكتب والمراجع التي بحثت فيها عن تشريح الحيوان. والخيول لها القدرة على أن تنام وهي واقفة، حيث أنها تمتلك في جهازها العصبي جزءا خاصا بالاحتمال يتشكل من رباط يقوم بالموازنة والقفل بين الأوتار القابضة والباسطة، ما يساعدها على تحمل الوقوف لمدة طويلة دون الشعور بالإجهاد، ما يمكنها من النوم وهي واقفة. كما تتميز بقابليتها على تحاشي رفس أو إيذاء راكبها بعد سقوطه وأثناء حركتها. ويمتلك العالم الآن ما يزيد عن 58 مليون حصان، ويمتلك الجيش البريطاني وحده عددا كبيرا من الخيول يتعدى عدد الشاحنات. يا ترى لماذا يهتم هذا الجيش في تربية الخيول؟ وتمتلك الخيول أحاسيس الفرح والحزن، وتستطيع التعبير عن تلك المشاعر عند حزنها على فارسها أو عند شعورها بآلام شديدة، فهي قد تذرف الدموع وتبكي. أما عندما تشعر بالسعادة فهي تقوم برفع الشفاه العليا جهة الأعلى، كما توجه رأسها للأعلى. ويعمل الجهاز الهضمي للحصان في اتجاه واحد فقط، وذلك على عكس الحيوانات الأخرى التي تقوم بتجديد الطعام لإعادة مضغه. كما يمتلك الحصان معدة واحدة فقط على عكس الأبقار. والأحصنة من الحيوانات العشبية، وغالبا ما تتغذى الخيول المروضة على النخالة والملفوف والشعير والتبن. وتعد الفترة ما بين شهري أبريل ويونيو هي فترة التكاثر لدى الأحصنة، ويستغرق الحمل عند الأحصنة 11 شهرا لتنجب بعدها المهور، التي تستطيع خلال ساعة واحدة فقط من ولادتها الوقوف والبدء بتناول الطعام في غضون أسبوع، بالإضافة للرضاعة من أمهاتهم لمدة تتجاوز 2 أحيانا. تعيش الأحصنة لما يقارب 25 إلى 30 عاما، ومنها من يصل بالعمر إلى 61 عاما. تستطيع الأحصنة تذكر أفعال وتصرفات الأشخاص معهم، حيث قد أثبتت الدراسات الحديثة أن الأحصنة لها ذاكرة قوية جدا تفوق ذاكرة الفيلة، ويمكنها فهم البعض من الكلمات البسيطة. قد تفقد خيول السباق من 10 إلى 15 باوندا من وزنها بعد انتهاء السباق، وتبلغ سرعة الركض عند الخيل 88 كيلومتر في الساعة، بينما تصل سرعة الفرس إلى 44 كيلومتر في الساعة. سؤال لك يا عزيزي، ما هو الفرق بين الخيل والفرس؟ وتعد الإصابات الأكثر خطورة التي قد يتعرض لها الحصان هي إصابات الأوتار والمفاصل، وكذلك الأربطة. وقد توصل الباحثون إلى أن الخيول تعتبر أحد أقدم الحيوانات الموجودة، وتحظى بأهمية كبيرة، فهي مصدر غذائي للحوم والحليب، كما أنها من أهم الحيوانات الأليفة التي استخدمت في الأعمال الزراعية والركوب والنقل والترفيه والمعارك على مدى العصور. وتعد الخيول العربية الأصيلة واحدة من أقدم تلك السلالات في العالم، إذ يعود تاريخها إلى 5000 سنة قبل الميلاد، وتعود نشأتها للمناطق الصحراوية في الشرق الأوسط التي انتشرت منها لجميع أنحاء العالم. وقد اختلف المؤرخون حول المكان الذي نشأ فيه الخيل العربي، إذ يعتقد البعض أن أصله يعود إلى الحصان البري الذي وجد في شمال سوريا وجنوب تركيا وبعض المناطق التي تمتد إلى الشرق. ويعتقد مؤرخون آخرون أن الحصان العربي نشأ في الجزء الجنوبي الغربي من شبه الجزيرة العربية. ولا ننسى أيضا الحصان البري، وهو من الحيوانات المهددة بخطر الانقراض، وكان يتواجد ذلك الحصان في إسبانيا ومنغوليا، وقد أعيد تواجدهم في منغوليا والصين وكازاخستان. وقد تم حفظ ذلك الحيوان في قائمة الحيوانات المهددة بخطر الانقراض. وأخيرا قال عنها نبينا الكريم: الخيل معقود في نواصيها الخير إلى يوم القيامة. أنا على يقين إن أعجبك الفيديو، فلن تبخل على الضغط على زر الإعجاب والاشتراك معي في القناة. دمتم سالمين، إلى اللقاء.